بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: ولقد خلقنا الإنسان، يعني آدم عليه السلام، سمي إنسانا لظهوره وإدراك البصر إياه، وقيل من النسيان لأنه عهد إليه فنسي. من صلصال، وهو الطين اليابس الذي إذا نقرته سمعت له صلصلة، أي صوتا. قال ابن عباس: هو الطين الحر الذي نضب عنه الماء فتشقق، فإذا حرك تقعقع. وقال مجاهد: هو الطين المنتن، واختاره الكسائي. وقال: هو من صل اللحم وأصل إذا أنتن، من حمأ، والحمأ الطين الأسود، مسنون أي متغير. قال مجاهد وقتاده: هو المنتن المتغير. وقال أبو عبيدة: هو المصبوب، تقول العرب سننت الماء أي صببته. قال ابن عباس: هو التراب المبتل المنتن، جعل صلصالا كالفخار. وفي بعض الآثار إن الله عز وجل خمر طينة آدم وتركه حتى صار متغيرا أسود، ثم خلق منه آدم عليه السلام. والجان خلقناه من قبل. قال ابن عباس: هو أبو الجن كما أن آدم أبو البشر. وقال قتادة: هو إبليس، خلق قبل آدم. ويقال: الجان هو أبو الجن، وإبليس أبو الشياطين. وفي الجن مسلمون وكافرون، ويحيون ويموتون. وأما الشياطين فليس منهم مسلمون ويموتون إذا مات إبليس. وذكر وهب: إن من الجن من يولد لهم ويأكلون ويشربون بمنزلة الآدميين، ومن الجن من هم بمنزلة الريح، لا يأكلون ولا يشربون ولا يتوالدون، من نار السموم. والسموم ريح حارة تدخل مسام الإنسان فتقتله. ويقال: السموم بالنهار والحرور بالليل. وعن الكلبي عن أبي صالح: السموم نار لا دخان لها، والصواعق تكون منها، وهي نار بين السماء وبين الحجاب، فإذا أحدث الله أمرا خرقت الحجاب فهوت إلى ما أمرت، فالهدة التي تسمعون في خرق ذلك الحجاب. وقيل: نار السموم لهب النار. وقيل: من نار السموم أي من نار جهنم. وعن الضحاك عن ابن عباس قال: كان إبليس من حي من الملائكة يقال لهم الجن، خلقوا من نار السموم. وخلقت الجن الذين ذكروا في القرآن من مارج من نار، فأما الملائكة فإنهم خلقوا من النور. قوله تعالى: وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا، أي سأخلق بشرا، من صلصال من حمأ مسنون، فإذا سويته عدلت صورته وأتممت خلقه، ونفخت فيه من روحي فصار بشرا حيا. والروح جسم لطيف يحيا به الإنسان، وأضافه إلى نفسه تشريفا. فقعوا له ساجدين، سجود تحية لا سجود عبادة. فسجد الملائكة الذين أمروا بالسجود كلهم أجمعون. فإن قيل: لما قال كلهم أجمعون وقد حصل المقصود بقوله فسجد الملائكة؟ قلنا: زعم الخليل وسيبويه أنه ذكر ذلك تأكيدا. وذكر المبرد أن قوله فسجد الملائكة كان من المحتمل أنه سجد بعضهم فذكر كلهم ليزول هذا الإشكال، ثم كان يحتمل أنهم سجدوا في أوقات مختلفة فزال ذلك الإشكال بقوله أجمعون. وروى عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنه: إن الله عز وجل قال لجماعة من الملائكة: اسجدوا لآدم فلم يفعلوا، فأرسل الله عليهم نارا فأحرقتهم، ثم قال لجماعة أخرى: اسجدوا لآدم فسجدوا، إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال: يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال: لم أكن لأسجد لبشر خلقته من حمأ مسنون، من صلصال في نقص. لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. أراد: أنا أفضل منه لأنه طيني وأنا ناري، والنار تأكل الطين. قال: فاخرج منها، أي من الجنة، فإنك رجيم طريد، وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قيل: إن أهل السماوات يلعنون إبليس كما يلعنه أهل الأرض، فهو ملعون في السماء والأرض. قال: رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. أراد الخبيث ألا يموت. قال: فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم، أي الوقت الذي يموت فيه الخلائق، وهو النفخة الأولى. ويقال إن مدة موت إبليس 40 سنة، وهي ما بين النفختين.
ويقال لم تكن إجابة الله تعالى إياه في الإمهال إكراما له، بل كانت زيادة في بلائه وشقائه. قال رب بما أغويتني أضللتني، وقيل خيبتني من رحمتك، لأزينن لهم في الأرض حب الدنيا ومعاصيك، ولأغوينهم أي لأضلنهم أجمعين، إلا عبادك منهم المخلصين المؤمنين الذين أخلصوا لك الطاعة والتوحيد. ومن إلا عبادك منهم المخلصين ومن فتح اللام أي من أخلصته بتوحيدك واصطفيته. وفي قراءة ثانية يا شيخ إيه مخلصين. نعم. قال الله تعالى هذا صراط علي مستقيم. قال الحسن معناه صراط إلي مستقيم. وقال مجاهد الحق يرجع إلى الله تعالى وعليه طريقه ولا يعوج عليه شيء. وقال الأخفش يعني علي الدلالة على الصراط المستقيم. قال الكسائي هذا على التهديد والوعيد، كما يقول الرجل لمن يخاصمه طريقك علي أي لا تفلت مني، كما قال عز وجل إن ربك لبالمرصاد. وقيل معناه على استقامته بالبيان والبرهان والتوفيق والهداية. قرأ ابن سيرين وقتادة ويعقوب علي من العلو أي رفيع، وعبر بعضهم عنه رفيع أن ينال مستقيم أن يمال. إن هذا صراطي إن هذا صراط علي مستقيم. هذا صراط مستقيم. نعم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان أي قوة. قال أهل المعاني يعني على قلوبهم. وسئل سفيان بن عيينة عن هذه الآية فقال معناه ليس لك عليهم سلطان تلقيهم في ذنب يضيق عنه عفوي، وهؤلاء ثنية الله الذين هداهم واجتباهم، إلا من اتبعك من الغاوين، وإن جهنم لموعدهم أجمعين، يعني موعد إبليس ومن تبعه. لها 7 أبواب أطباق. قال علي رضي الله عنه تدرون كيف أبواب النار؟ هكذا، ووضع شعبة إحدى يديه على الأخرى. وضع شعبة إحدى يديه على الأخرى، أي 7 أبواب بعضها فوق بعض. وإن الله وضع الجنان على العرض ووضع النيران بعضها فوق بعض. قال ابن جريج النار 7 دركات، أولها جهنم، ثم لظى، ثم الحطمة، ثم السعير، ثم سقر، ثم الجحيم، ثم الهاوية. لكل باب منهم جزء مقسوم، أي لكل دركة قوم يسكنونها. وقال الضحاك في الدركة الأولى أهل التوحيد الذين أدخلوا النار يعذبون بقدر ذنوبهم ثم يخرجون. وفي الثانية النصارى، وفي الثالثة اليهود، وفي الرابعة الصابئون، وفي الخامسة المجوس، وفي السادسة أهل الشرك، وفي السابعة المنافقون. فذلك قوله تعالى إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. وروي عن ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لجهنم 7 أبواب، باب منها لمن سل السيف على أمتي، أو قال على أمة محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم. في هذه الآيات يبين الله عز وجل بدء خلق الإنسان والجان، وهما الثقلان المكلفان بالعبادة، كما قال تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقد ذكر الله عز وجل هذين الثقلين في سورة الرحمن لما ذكر الإنس والجن، وكان الخطاب لهما فبأي آلاء ربكما تكذبان. قال جل وعلا سنفرغ لكم أيها الثقلان، يعني الجن والإنس. وسموا ثقلان قيل لثقل أمرهما شأنهما، لأنهما المكلفان
بالعبادة، وقيل لثقل ذنوبهما، فإنه يحصل من هذين الثقلين الذنوب العظيمة. أما بقية الخلائق فليس عليهم ذنوب. مخلوقات هذه كلها طائعة لله عز وجل، مستجيبة له. أما الثقلان الجن والإنس فهما المكلفان، وهما اللذان يقع منهما الذنب. فقيل أن سمي الثقلان بذلك. فقال الله عز وجل في هذه الآية: ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم. فجمع بينهما في الخلق، وذلك لاجتماع التكليف، مع أن هناك تقدم، فإن الله عز وجل خلق الجان قبل آدم عليه السلام، وهذا يدل عليه الآية، تدل عليه الآية: ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل، يعني قبل ذلك، من نار السموم. وقد ذكر الله عز وجل هذا بدء الخلق والإشارة إلى مثل هذه الآيات في سور كثيرة، في سورة البقرة، في الأعراف، وهنا في هذه السورة، سورة الحجر، وفي الإسراء، وفي طه، إشارة أيضا في الكهف. كل هذا يذكر الله عز وجل فيها خلق الإنسان وإسجاد الله لآدم الملائكة عليهم السلام. الله عز وجل خلق الثقلين الإنس والجن، وفضل الإنس على الجن، فجعل منهم الرسل، وفضلهم على كثير ممن خلق تفضيلا، كما أخبر جل وعلا. وقال هنا جل وعلا: ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون. وهنا لقد تحقيق، يعني في أمر حصل وتحقق، وبإرادة الله عز وجل، فإن الله عز وجل لا راد لحكمه وقضائه، فقضى أن يخلق من خلقه صنفين مكلفين، ويجعل فيهما التكليف، ويجعل لهما الجزاء العظيم. وهذان الصنفان هما صنف الإنس والجن. والإنسان هو اسم جنس، يشمل الإنسان الذي هو من سلالة آدم عليه السلام، الحي المعروف الذي نحن منهم. ويقابل الإنسان الجان الذي يشير الله عز وجل إليه في الآية التالية: والجان خلقناه من قبل من نار السموم. ويشير إليه في كل ما ذكر عند كل ذكر للخلق الأول. والله عز وجل بين لنا في كتابه الجن وأحوالهم، وأنزل سورة كاملة في شأنهم، سورة الجن: قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن. وذكرهم الله عز وجل مع الإنس في سورة الرحمن، وخاطبهما بقوله: فبأي آلاء ربكما تكذبان، يعني الإنس والجن. والجن هم خلق مكلفون، وسموا الجن لاستتارهم واختفائهم، فلا يراهم الإنس، لا يرون الجن وإن كانوا يعيشون حولهم، لكن الله عز وجل لم يجعل من إمكان للإنسان إمكان رؤية الجن، وإنما جعله مستترا. هل يرى الجن الإنس؟
كما أن الجن لا يرون الإنس، هذا يعني قيل أن الجن يرون الإنس، وقيل أن الذي يرى الإنس من الجن هم الشياطين الذي هم الله عز وجل سلطهم لإغواء بني آدم. إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. والذي يظهر أن الجن مكنهم الله من رؤية الإنس ولم يمكن الإنس من رؤية الجن، لحكمة يريدها ربنا تبارك وتعالى. والله الحكيم فيما يقضي ويدبر. فقال هنا جل وعلا: ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون. والإنسان كما سبق أنها اسم جنس، وسمي الإنسان إنسانا قيل لنسيه لأنه ينسى، كما قال الله عز وجل في شأن أبي الإنسان وهو آدم عليه السلام: ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. فقيل إن تسمية الإنسان من هذا الباب. فالإنسان اسم جنس لبني آدم، وخلقهم الله عز وجل كما أخبر في هذه الآية وفي آيات أخرى أنه خلقهم من طين. تختلف الآيات في ذلك، ولكن مرجعها جميعها الطين. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. فالله عز وجل خلق الإنسان من الطين، وهنا يشير الله عز وجل إلى أنه خلقه من صلصال من حمأ مسنون، وهو الطين اليابس. والصلصال هنا اسم على الطين اليابس الذي يتقعقع ويحدث صوت. إذا يبس واشتد فإنه يصدر منه صوت صلصلة، وهذا معروف في لغة العرب. تقول العرب: صل الخزف إذا صوت، وصلصل إذا صار صوته له رجع يعني صدى، يسمى صلصل ويسمى صلصال. قال الكميت: في بيت في هذا المعنى يقول: فيها العناجيج تردي في أعنتها شعثا تصلصل في أشداقها اللجم. تصلصل يعني تحدث صوتا له صلصلة. صلصلة الصوت الذي له رجع. فهذا الطين اليابس يصبح له صوت وقعقعة لها صدى ورجع، فلذلك سمي صلصال. ثم قال جل وعلا: من حمأ مسنون. والحمأ هو كذلك الطين، ولكنه الطين الأسود الذي أصابه الماء وتغير، فإنه يتغير ويصبح حمأ. فهذا الطين أيضا هو طين. فالله عز وجل يبين هذا أصل خلق الإنسان من هذه المواد، من حمأ مسنون. وقيل مسنون معناه الأملس، وقيل معناه المصبوب، يعني اللين الرطب الذي يمكن أن يصب من إناء ونحوه، فإذا صب فإنه يكون مسنونا. فهذه معاني كلها ترجع، والآيات الأخرى في سور أخرى كلها ترجع إلى ماذا؟ إلى الطين. الطين هو مصدر الذي الله عز وجل جعله من مصدر خلق الإنسان. فقال جل وعلا عن الأرض التي هي محل الطين: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
فهذا الإنسان خلق من هذه المادة، مادة الطين. سبحان الله، لله في ذلك الحكمة، فهو العالم والحكيم. فخلق الإنسان من هذه المادة، ويتغير الناس وأحوالهم وأشكالهم وألوانهم على حسب هذه الأرض. فسبحان الله، هذه الأرض تشمل فيها أنواع الطين وأشكاله، فكما أن الإنسان أيضا فيه أشكال وأنواع مختلفة، فلله في ذلك الحكمة البالغة سبحانه. إنما الله عز وجل يشير في هذه الآية وفي آيات أخر إلى أن خلق الإنسان من الطين، وهذا معنى الصلصال والحمأ المسنون الذي بينته لكم. وقوله مسنون أيضا مصبوب، وقد ورد في اللغة ما يدل على أن المسنون المصبوب. تقول سننت التراب، يعني صببته. وقد قال عمرو بن العاص رضي الله عنه فيما أثر عنه من وصيته عند موته، قال وسنوا علي التراب سنا، يعني صبوه صبا خفيفا، فهذا معنى مسنون. وقيل الأملس، يعني اللين. كل هذه من المعاني التي جاءت في اللغة في معنى الصلصال والحمأ والمسنون، وكلها مرجعها إلى ماذا؟ إلى الطين. فالإنسان خلقه الله من طين. ثم قال جل وعلا والجان خلقناه من قبل من نار السموم. الجان هو من الجنة، وهي الاستتار، ولذلك تسمى الجنة جنة لأنها تستر من يدخل فيها. يعني الجنة لا تسمى جنة إلا إذا كان فيها أشجار كثيرة ملتفة تستر من دخل فيها، فتسمى جنة في اللغة. يعني حتى في الدنيا يقال جنة. واضرب لهم مثلا أصحاب الجنة. هل في الآخرة ولا في الدنيا؟ في الدنيا، يعني لهم أشجار فيها تستر من دخل فيها. فالجان هنا الله عز وجل خلقه وجعله مستترا مختفيا لا يراه أحد، فلذلك وصف بأنه جان مستتر. وبين الله عز وجل أن خلقه قد تقدم، وأن خلقه من مادة ماذا؟ النار. فخلق الإنسان من مادة الطين، وخلق الجان من مادة النار من قبل من نار السموم. واختلفت الآيات في وصف خلق الجان كما اختلفت في وصف خلق الإنسان، وكلها مردها إلى النار في الجان، وكلها مردها إلى الطين في الإنسان. فالآيات يصدق بعضها بعضا لأنه تنزيل من حكيم حميد. فخلق الله عز وجل الجان من قبل خلق آدم عليه السلام من نار السموم. وهؤلاء الجن الذين خلقهم الله عز وجل وأوجدهم وكلفهم كما سبق، الله عز وجل يطلعنا ما نحتاج إلى الاطلاع عليه في شأنهم فقط، أما ما وراء ذلك فليس لنا حاجة في التقعر والبحث فيه، فنقف حيث أوقفنا الله عز وجل. فإن الله عز وجل بين لنا في القرآن في شأن الجن آيات كثيرة، ومنها الآيات التي نزلت فيهم في سورة كاملة: قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن. وفي ذكر الله عز وجل بعض أخبارهم في سورة الأحقاف في آخرها: وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن. وأيضا ذكر الله عز وجل الجن مع الإنس في سورة الرحمن. فلا ينبغي التقعر والتعمق في البحث والنظر في شأن الجن، فنقف حيث أوقفنا الله عز وجل.
فالله عز وجل يبين أنه خلق الجان من النار، من نار السموم هنا، ومن مارج من نار، كلها ترجع إلى النار. وخلق الإنسان من هنا من صلصال من حمأ مسنون ومن طين، وكلها ترجع إلى الطين. فمادة خلق الإنسان الطين، ومادة خلق الجان النار. أما الملائكة الكرام فإنهم خلقوا من نور. فالله عز وجل بين في الحديث أن الله خلق آدم من طين، خلق إبليس من نار، الجن من نار، وخلق الملائكة من نور، وخلق آدم من الطين. فهذه خلائق الثلاث الذين بين الله عز وجل مادة خلقهم، وهذه الخلائق الثلاث كلهم ذكرهم الله عز وجل في هذه الآيات وفي بدء الخلق. فذكر الله الإنس والجن وذكر الملائكة، فقال جل وعلا: وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. فأخبر الله جل وعلا ملائكته الكرام بأنه سيحدث خلقا آخر غير الملائكة وغير الجن، وهذا الخلق من الطين، من صلصال من حمأ مسنون. وأن الله عز وجل سيجعل لهذا الخلق الذي يخلقه من طين، يجعل له الكرامة والرفعة على طائفة الملائكة، وعلى جنس الملائكة، وعلى جنس الجن. وقد قال الله عز وجل: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. قال العلماء: إن في هذا بيان على أن صالح بني آدم خير من الملائكة. صالح بني آدم خير من الملائكة، لأن الله عز وجل قال: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. البرية وش معنى؟ يعني المبروئين المخلوقين. فالله عز وجل جعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات هم خير من خلق سبحانه. فبنو آدم المستجيبون لأمر الله الطائعون له المؤمنون به سبحانه هم خير خلق الله أجمعين، وخير من الملائكة. فهنا أمر الله عز وجل ملائكته الكرام بالسجود لهذا الإنسان الذي كرمه الله ورفع شأنه، فأمرهم جميعا بالسجود، فسجد الملائكة. الملائكة عليهم السلام ما هو حالهم؟ حالهم أنهم لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ولذلك تضعف الأقوال التي تقول الملائكة امتنعوا، كما مر معنا في ذكر البغوي رحمه الله. هذا قول ضعيف ليس صحيحا، بل الملائكة عليهم السلام لا يعصون الله ما أمرهم. ولذلك إبليس ليس من الملائكة فعصى الله عز وجل. أما الملائكة كلهم فلا يعصون الله ما أمرهم، لأن الله عز وجل خلقهم بهذه الطبيعة، استجابة تامة لله، وأنهم لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. فلما أمرهم الله عز وجل بالسجود لهذا المخلوق الذي هو آدم عليه السلام بعد أن خلقه ونفخ فيه من روحه، وأمر الملائكة جميعا وإبليس معهم، وإن كان ليس منهم في الصنف فهو نوع آخر، لكن كان معهم في الأمر، توجه الأمر. فأمر الله الملائكة ومعهم إبليس بالسجود، فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قول الله عز وجل: فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
هذا قال العلماء فيه إنه توكيد بعد توكيد، فكلهم توكيد، وأجمعون أيضا توكيد، كلها ألفاظ توكيد. رحمك الله. فدل على أن هذا له زيادة في المعنى، فكل زيادة في المبنى تدل على زيادة في المعنى. وهذا التوكيد الذي أكده الله عز وجل بقوله فسجد الملائكة كلهم أجمعون يدل على عدم جواز الاستثناء، ثم إنه يدل على أن إبليس ليس منهم. نعم، ثم يدل على أن إبليس. فهمت ذلك؟ استنتجت ذلك؟ ممتاز. ثم يدل على إبليس ليس منهم، لأن الله عز وجل قال فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس، فإنه سائغ في اللغة أن تقول حضر الضيوف كلهم إلا زيدا، فأكدت أن الحضور كلهم إلا زيد، لكنك لا يسوغ أن تقول حضر الضيوف كلهم أجمعون إلا زيدا. إلا هنا المستثنى من إبليس ليس لأنه من الملائكة، وإنما استثني من أنه لم يستجب لأمر الله عز وجل. أما أنه من الملائكة فليس منهم، لأنه قد أكد الله عز وجل سجود الملائكة بتأكيدين لا يخرج أحدا منهم، لا يخرج أحدا منهم، تأكيدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون، فلا يستثنى أبدا منهم أحد، إلا إبليس فليس من الملائكة. وقد قال الله عز وجل في سورة الكهف وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. فبين الله عز وجل أن إبليس من الجن وليس من الملائكة، ولو كان ملكا من الملائكة لم يمتنع، لأن الملائكة لا يمتنعون أبدا، لأن الله عز وجل أخبر عنهم أنهم لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. فتبين بهذا أن إبليس من الجن كما أخبر الله عز وجل، وأنه ليس من الملائكة، ولكن الله عز وجل أمره مع الملائكة أن يسجد لهذا الصنف المفضل على الصنفين، على صنفي الملائكة والجن. فضل الله بني آدم على الجن والملائكة، فبسجود الملائكة دليل على تفضيل. وبقول الله عز وجل إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية، أنهم خير من خلق طبعا، وهذا لمن آمن واستجاب. أما من عصى فهو في الضلال وفي الغواية وفي الدرك، كما قال الله عز وجل والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. هذا الخلق العجيب الذي خلقه الله في هذا التقويم وهذا الحسن العجيب في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فيرد إلى أسفل سافلين إلا من آمن، فإنه يرتفع كما رفعه الله عز وجل، ويفضله الله عز وجل ويجعله المقام العظيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. فيبين الله عز وجل خلقه القويم وتعديله للإنسان، هذا التعديل وهذا الخلق القوام العجيب، فإنه لا يشبه مخلوق. ومن أعجب ما يكون هذا التوازن عند الإنسان،
سبحان الله، توازن عجيب لا يوجد في أي كائن. ترى الرجل يجري جريا سريعا وهو على قدمين، وهو طويل، كيف يستقيم هذا لولا أن الله خلقه على هذه الاستقامة العجيبة وعلى هذا الخلق القويم الذي أخبر الله عز وجل عنه في الآيات السابقة. فقال جل وعلا: إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. هنا امتنع إبليس عن السجود، وهذا الامتناع هو بسبب ضلاله وكفره وما حصل في قلبه من الحسد لهذا المخلوق الذي خلقه الله وفضله. وزعم هذا إبليس اللعين الرجيم، زعم أن أصله أفضل من أصل آدم، فليس لتفضيله معنى عليه، وهذا اعتراض على الرب جل وعلا. هذا من الضلال الكبير الذي كل من اعترض على ربه فإنه شابه إبليس في هذا الاعتراض. قال: لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. يعني هذا هو السبب، يعني كأنه يقول: أنا خلقتني من مادة أعظم وأعلى في زعمه، لكن الله عز وجل خلق الإنسان من الطين حكمة عظيمة وفضله. فالعبرة بتفضيل الله عز وجل، ليس العبرة بالمادة، وإنما العبرة بتفضيل الله. فالله عز وجل فضل هذا المخلوق، فكان الواجب على كل عبد لله عز وجل من الملائكة ومن غيرهم من الجان، وإبليس هو في مقدمة الجان، أن يستجيبوا وأن يذعنوا، لكن إبليس أبى واعترض وأعلن اعتراضه وسن لكل كافر معترض على الله هذا الاعتراض. فكل من يعترض على ربه ولا يستجيب لأمره فقد شابه إبليس الأول في العصيان الأول. قال: لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. فقال الله عز وجل جوابا له: فاخرج منها فإنك رجيم. يعني كتب الله عز وجل عليه العقاب الشديد العظيم، أن يخرجه من هذا الملأ العظيم، ملأ الملائكة الملأ المقدس، وأن يجعله رجيما مرجوما، فعيلا بمعنى مفعول مرجوم، كل يلعنه وكل يرجمه، فهو في حال من الانتكاسة بسبب المعصية وبسبب الاعتراض على الله عز وجل. فكتب الله عز وجل عليه ذلك، وأخرجه الله عز وجل من هذا الملأ العظيم، الملأ الأعلى. قال: فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. اللعنة من الله وملائكته ومن الناس أجمعين، فكل يلعن هذا الملعون إبليس. وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين، فتستمر عليه اللعنات إلى يوم الدين، فإنه ملعون بلعنة الله عز وجل له، ومرجوم بأن الله عز وجل قال عنه: فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. هنا طلب من ربه الإنظار والإمهال، ولله في ذلك الحكمة البالغة،
في أن يجعل الحق والباطل في صراع إلى قيام الساعة. فالحق هو الهدى الذي الله عز وجل أنزله وجعله في أصلا في قلب هذا المخلوق آدم والإنسان، جعله مهديا وفطره على الهداية والاستجابة، وجعل الباطل والضلال مع هذا الإبليس المعترض على أمر الله الذي وقع في قلبه الحسد لما حب الله عز وجل هذا المخلوق الجديد الذي خلقه الله عز وجل وأكرمه وبين فضله ومزيته على الملائكة بأن أمرهم بالسجود له، سجود التحية تكريم. فهذا جعل إبليس يقع في قلبه الحسد، والحسد من الأمور المذمومة العظيمة التي يعتبر من أول ما عصي الله عز وجل به من الحسد. حسد إبليس حسد آدم، ثم اعترض على ربه بأن الأصل الذي خلق منه أفضل من الأصل الذي خلق الله منه آدم، هكذا زعم، والله عز وجل له الحكمة في ذلك، فليس لأحد أن يعترض على ربه عز وجل. ثم طلب الإنظار فقال ربي أنظرني إلى يوم يبعثون، وأجرى الله على لسانه هذا الطلب لحكمة، لأن الله عز وجل يريد ذلك وقد قضى بذلك وأراد ذلك، فأجرى على لسانه الطلب ثم يجيب عليه. ونقف على قول الله عز وجل قال ربي فأنظرني إلى يوم يبعثون، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.